إن نلت يا روح الصبا يوما إلى أرض الحرام، إن نلت يا روح الصبا يوما إلى أرض الحرام، بلغ سلامي روضة فيها النبي المحترم. صلي على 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 صلي على. من وجهه شمس الضحى، من خده بدر الدجى، من وجهه شمس الضحى، من خده بدر الدجى، من ذاته نور الهدى، من كفه بحر الهمام. صلي على صلي